عليها جل douche. رغويني رغويني. وين نديك للدوش والرغويلك ودوش لي دوش لي وزبي لي زبي لي ودخل لي دخل لي، نسيتها؟ هز لي سقاية هز لي سقاية، ندوش لك وندخله لك في الدوش. باهي، حايد في الدوش يفرهدك. عادي، راهو الولاد كي الطفلة يعجبها أكثر من واحد، معناها احنا تو في عصر السوشيال ميديا، مانيش في عصر الجاهلية. حتى كان نبداو معناها في الانستغرام ولا في التيك توك باش تعرضونا برشا beaux gosses. مش خاطر انت في حياتها معناها باش تقعد كهو تغزر لك انت وتقدس فيك انت وتحبك انت كهو. bien sûr احنا ما وصلناش للخيانه خيانة خيانه، اما الاعجاب يعني اكيد، يعني باش تلقى كان قالت لك انت وحدك تعجبني راهي تكذب عليك. oui، يلزمنا باهيش يزب، يلزمني انا نشوف لها حد الزب يجي يحاوس معاها، نقول لها انا beau gosse هذاك بري معاه. ديوث انا الزب هكا معناها ديوث، ها ديوث. تروحي نايكي يعجبك هي 50,000 واحد، بري نايكي مع 50,000 واحد وابعد الزبي. انا مانيش roue de secours، انا محطوط. تشبيكي منيكة في مخك انت؟ راكي تنكتي في مخك، راكي الزبي تطلعي بتلا يعني كم حتى الشيطان قاعد يلوج عليهم يستنبط فيهم ما لقاهمش. احاول الله. خويا السنين هذوما ما شاء الله عليهم في الاستنباط، يستنبطوا في كل شيء يا خويا. شفت وب حتى الهواء الزبي ما يضيعوش، فيسع ما فشتها وفيسع ما كل شيء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما يفلتوا شيء يا حبيبي.